رقية مثل هاي البنات وما شافت ابوها من بعد فترة جفاء وتخاطب، لكن رقية شافت تقول له يا ابويا متوني توجعني من احاجيك، يا ابويا متوني توجعني من احاجيك، من احاجيك وضلوعي ترجف من صدرك. فدوى هالعبرات هاي ها، انا وضلوعي ترجف من صدرك، دفتح عيونك خلنا اغيك يا ابويا. ابويا باوى علي يا حسين، دفتح عيونك خلنا اغيك، انا اغيك وتسليني على مصافي واسليك. يا ابويا شقد بكيت عليك وعمت عيني يا يابا من البواجي، ما نجدك يا غالي محبسك وين، شرط لا تنجد انت على التراجي يا ابويا. خلوا تراجي جبت لي اياها ابويا يا حسين. بقت هاي الطفلة تصيح بويا بويا على راس ابوها الامام الحسين سلام الله عليه، لاحت منها اخفاء، سكتت الطفلة. زينب سكت العلويات، علويات سكتة. رقية نامت، رقية ما نايمة تعبانة، خلنها تنام على راس ابوها. جاء الامام زين العابدين، عم يا زينب عم يا زينب قوم ليها، عم يا زينب قوم ليها وشيليها من راس الوليها. تحرق القلب رقية ها، شيليها من راس الوليها. ليش عم علي خليها نايمة؟ عم ماتت الطفلة من بجيها من بجيها من بجيها، ماتت الطفلة من بجيها، اخت انكسر قلب عليها، اخت انكسر قلب عليها. ضجت الخربة بالبكاء والنوح على رقية، لكن ارادوا من زينب ان تغسلها. زينب قالت لهم انا ما اقدر، انا حد وياكم للمدينة، انا ميتة لا تشوفوني واقفة، انا ميتة حد وياكم للمدينة اوصل الاطفال والعيال مثل ما وصيت الحسين. ها جابوا لها مغسلة تغسل. شوف هذا المنظر المؤلم، اجت المغسلة كشفت عن جسدها الطاهر، شافت المتون زرق، قالت لهم ما اغسلها واخروها عني. ليش يا مغسلة؟ قالت لهم هاي مريضة متونها سود متونها زرق. الله اكبر. هنا باوعت زينب تقولها تقولين على بنت الحسين مريضة متونها زرق، تقولها من جلة الوايدم علينا. هاي زينب الصيحة واحنا ويا زينب. من جلة الوايدم انا علينا يضربونا ونشقف بدينا. هاي اثار الصياط، يما يضربونا ونشقف بدينا ويشتمون حامينا وولينا. لكن يا مغسلة عتبي مو عليك، عتبي على واحد بس، عتبي على حامي الضعين الضعينة ابو فاضل خويا، عتبي على حامي الضعينة عباس خويا قوم لنا. عباس عباس يا خويا نولينا وشفنا الذي ما شايفينا، وشفنا الذي ما شايفينه. رجع الضعن من الشام وين راحوا؟ إلى كربلاء.
لكن زينب مستحية من الحسين، شلون راح توقف يم قبر الحسين وش تقول له؟ والحسين خلى رقية أمانة يم زينب، وخي زينب هاي الأطفال أمانة برقبتي، شلون راح توقف يم الحسين وش تخاطبه وصلت؟ شو تقول له؟ بالله تقول له يا حسين يا حسين زينب من عبده، يا حسين زينب من عفتها، من عفتها للشام دول وقتها. اوه انا وقتها واليوم جت يلد اللدها، تقول لك وصيتك نفذتها يا والاطفال يم قبرك جبدها. خويا هاي الامانه ابو علي اسمع، والاطفال الاطفال يم قبرك جبتها خويا، وعن طفلتك لو ناشدتها. وهذا الموقف المؤلم زينب، عن طفلتك لو ناشدتها، لو ناشدتها بالشام يا ابن ودفنتها، انا بالشام يا ابن دفنتها، صغيرة وما بطل فد يوم وانهاش اقول لك من تناشد خويا، وانها اجاها الموت لارض الشام، وانها عمرها وبالغرب ماتت رقية، عمرها وبالغروب ماتت رقية. آخر موقف استجابة الدعاء والله هاي الليلة كنا عندنا حوائج وعندنا مرضى ومصينا بالدعاء أيضا، هواي من أخوتنا بكل المجالس نروح يا من لوين ما تروحون ادعوا لنا، عندنا أمراض مستعصية بيت الدعاء. ها عندما رجع ضعن زينب من كربلاء إلى المدينة واجت طبت ام البنين وبجت ويا زينب ويا العلويات، لكن اسمع موقف ام البنين، اجت ام البنين تباوع بوجوه العلويات وحده وحده، تشوف من اللي موجوده من اللي ما موجوده. مولاتنا زينب تسالها تقولها يما يا ام البنين علي من الدورين، تقولها من عبيجن من عبيجن ما انعزل مكان. راحت الزلم يا زينب بعد، انا ما انعزل مكان من عبيجن من عبيجن ولابو اليمه بدليلي. اسمع سؤال ام البنين، ولابو اليمه بدليلي من عبيجن عبايه صغيره ماكو. عرفت علي من تسال ام البنين؟ انا عباية صغيرة ماكو من عبيتن يا زينب وين خليت رقية، يما يا زينب وين خليت رقية. تقلها الدغر ما قدر لحلالك يتيمة ولا غيرك لعد قلبي، انا يتيمة الك بالشام يا يما يا يما، الك بالشام يا يما يتيمة يتيمة على راس السبط ماتت رقية.